رانا في bateau cassé. Bateau cassé. C'est concours national. كاين ناس تاع la pétanque. تاع la pétanque. كاين ناس عندهم 20 سنة ما تلاقاوش، كاين 30 سنه، كاين اللي راه مولا 80 سنة راه يلعب، هم يلعبوا هم تلاقاو. كاين اللي 20 سنة ما شافوش بعضهم بعض. هو ال charme تاع les boules هذه وهي اللمه. Lieutenant-colonel plein des docteurs. ما شاء الله. كاين راه من كل بلاصه، بصح نهار يتلاقاو كاع يتعاندوا. الله يبارك. نعم. هادو هما les boules. ايه، des artistes هنايا، كاين des artistes، كاين حتى des pilotes راهم يلعبوا. La plupart يلعبوهم les intellectuels. Les intellectuels زين و c'est un jeu familial، c'est un jeu. كاين اللي جايب ولادو يلعب مع ولادو. وهذه la pétanque فيها lavage cerveau، كاين يقتل واحد الخلايا هنايا داخل، يبدا عندك التركيز، la concentration، تبدا عندك la précision، تبدا عندك l'élan et la force. يقول لك avant de lancer faut penser، même حتى في les paroles تاعك، par exemple pression nerveuse، ما تخرج des mauvaises paroles، تبدا تجيك هذيك avant de lancer faut penser، avant d'agir il faut réfléchir. Avant de plonger, il faut savoir nager. بارك الله فيك. Les boules c'est une concentration، هو التركيز. C'est une école. C'est une école، même حتى دراري صغار، عندك دراري صغار واعرين، جيب لهم بيت و cochonnet كيما هذا وتقول له تجيبها عند البيت نعطيك 5000، يبدا عنده التركيز، يبدا يركز مع المعلم، يركز مع ناس كبار، يبدا يعرف يتكلم. ايه، كاين بزاف صوالح فيه، كاين des caméras، les caméras. بارك الله. فيه الخلق واخلاق، تربيه، فيه حتى ما كان لا عياط، ما كان، اسمع اسمع، ما كان والو، اسمع غير حس les boules. حس les boules. C'est tout. Le son. تسمع le son. آه. Le son du fer، كيما هنا نقولوا le forgeron، تسمع l'enclume. هي qu'est-ce que c'est exactement؟ كيف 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 كيف. C'est une foule تما. هذوك اللي يلعبوا مليح مليح، par exemple تاع l'équipe nationale راهم يلعبوا تما. صافي، الهيكل تاع المحترفين هذيك. محترف. هذا وين كاين الغاشي كامل هنايا، راهم جماعة يلعبوا، يعني المحترفين تاع الصح. اثنين. اثنين. ماشي بعد على البحر على كل حال. او مصطفى، dédicace مصطفى صاحبي.